محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي عم الناس بإرشادي أزكى الخلق وأرضاها صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم فضل الله هو الموهوم فضل الله هو الموهوم حب الله هو المحبوب عين الخير هو المرغوب سعد الأمة مأواها صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات اللهم بارك في هذا الجمع يا رب العالمين اللهم بارك في هذا الجمع يا رب العالمين اللهم بارك لهم ببركة القرآن اللهم بارك لهم ببركة القرآن واحفظهم بحفظ القرآن واحشرهم مع حبيبك المصطفى العدنان في جنات وعيون اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته प्यारी प्यारी महफिल आहे दीन संदी प्यारी प्यारी महफिल आहे दीन संदी प्यारी प्यारी महफिल आहे दीन संदे भली अजबात आहे हली सलवात आहे कंहिंखे मुस्तफा जी लबन ते नात आहे पोती दिली आहे ख़ुशी